السلام عليكم في la vidéo. السلام عليكم. في la vidéo ديال اليوم ان شاء الله غادي نديرو la vidéo اللي كنا كنتسناو من شحال هادي. انا كنت كنتسناه و je pense نتوما كنتو كتسناو باش طرحتوا ليا بزاف ديال الاسئله. في هذا الفيديو هذا غادا ندوي على جهوي، l'expérience ديالي في الجهوي، نجاوبكم على الاسئلة ديالكم. So let's go. So اول حاجة بغيت نقولها لكم هي انني نعرف لكم راسي. اغلبية منكم غادي يكونوا كيعرفوني من انستغرام، والا ما كنتش كتعرفوني من انستغرام فغادي نخلي لكم انستغرام ديالي لتحت في ال description، ما تنساوش تدخلوا عندي اليه. So انا سوريا بطبيعة الحال، مغربية من مدينة الرباط. في l'année ديال ال sixième اللي غادي ندوي عليه اليوم كنت sciences maths. اصلا انا شاده bac sciences maths، donc كنت sciences maths و جبت في المراقبة 17.63. ما عرفتش مالي انا مع 63، ما فهمتش اختي، ما فهمتش. المهم جبت 17.63 في المراقبة و 18.65 في الجهوي. داك الجهوي اللي كنت عواله غادي نجيب فيه ما عرفت شحال، كنت كنقول 19 19، ديرها في poche سد عليا 19، ما كاينش، ماشي مشكل، 18.65. So it was a great. المهم كانت زوينه، من نكذبوا الصراحه، الحمد لله قانعين بها. وغادي نبدا دابا في الاسئلة اللي كنتو عطيتوني. بما انه دازت اكثر من 24 ساعة على story اللي كنت حطيتها البارح، تقريبا كنت حطيتها مع ديك الوحدة بحال ماكك، donc الوحدة ديال اليوم غادي تكون مشات. دابا انا كنصور la vidéo مع 4. Déjà كنت دايرة screenshot حيت كنت عارفه بانني ما غاديش ندير الفيديو بكري وممكن ما يقدنيش الوقت، شحال من حاجة كنت دايرة احتياط. So اول سؤال، حنا كنعرفوا بلي قبل الجهوي كيكون stress، يا comment on va diminuer ce stress ou changer à une chose motivée؟ اول حاجة ما ديروش بالكم بان جهوي بوعو، جهوي ماشي بوعو. Donc الا جينا الصراحة ما كيكونش اصلا داك stress الا كنتي حافظ، الا كنتي موجد مزيان ما كيكونش داك stress وغادي نتغلبوا عليه، خصوصا انكم تتمشيو قبل الامتحان. يعني حنا كنا كنمشيو قبل بساعة لا وصافي. ملي كتمشي قبل بديك ساعة لا ربع كتلاقى مع صحابك، مع كيكونوا خوت ماشي غير صحاب. انا بعدا شخصيا كانوا عندي تما خوت ماشي غير صحاب. Donc ملي تتلاقى معاهم ديك الطاقة السلبية كتمشي كت remplaça بطاقة ايجابية وصافي. حنا كنا sciences maths وكنا في القسم اللي غادي ندوزو فيه كاملين غير sciences maths. صافي دخلنا بحال ما هكا، عطينا هاد الضحك النشاط، تعطاونا الاوراق وريحنا، ما كاين حتى شي حاجه. كانوا شي وحدين شادين صراحة الكتب، ولكن انا شخصيا ما كنتش شاده كتاب حيت ديك المراجعة ديال الاخر غير كتلفك، ما فيهاش شي فايده، donc فيها الاذى اكثر من الفايده. غادي نحاول نزرب les questions الجايين باش ما تجيش la vidéo طويلة بزاف وما نعذبكمش بزاف، ما نطولش عليكم بزاف. بغيت كلشي ما يتعلق بالجهوي تخدميه معنا وديري معنا لايفات ومجموعة من التمارين وفروض حتى لاخر نهار لا ممكن. Donc انا ما كرهتش ندير معكم هادشي كامل، bien sûr راكم بحال خوتي وهكا، ولكن انا براسي كنقرا، donc ما نقدرش انني نهمل الدراسة ديالي. Okay. الحاجة الوحيدة اللي نقدر نديرها معكم هي انني نقرا معكم في هاد les vacances هادو les romans، نترجمهم معكم حرف بحرف وصافي. نتمنى سيدي ربي يجعلها في ميزان الحسنات ديالنا. و الى عجبتكم هاد l'idée هادي خليو ليا des commentaires please. So سؤال الاخر، شنو نقدروا نوجدوا من دابا اللي يقدر يعاوننا من بعد؟ انا في العطلة كنصحكم انكم توجدوا les romans، عرفوا اشنو غادي يطرا فيهم وارتاحوا شويه، ارتاحوا شوية في العطله، ما تبقاوش تخدموا في العطلة بزاف، راه الخدمة في العطلة بزاف راه ما زويناش بزاف. كيفاش نوازنوا ما بين المواد العلمية والمواد الادبية؟ Donc that's my question. انا شخصيا ملي كان عندي الجهوي كنت واقعه في واحد المشكلة كبيره. مشكلة ديالاش؟ مشكلة ديال الوقت، امتى غادا نقرا المواد العلمية، امتى غادا نقرا المواد الادبية. Donc هادشي ما كيتعلقش بيا انا، كيتعلق بك انت، انت امتى كترتاح. انا لقيت بان الوقت اللي كنت كنخدم فيه المواد العلمية كان هو الليل، puisque انا كنت كنمشي من 8 ل 12، 2 ل 6. Donc ما تيكونش عندي الوقت بزاف، يعني واخا نكون خارجه مع 4 ما كنجي للدار حتى ل6، تنبقى في ال lycée. Donc ما كانش transport تيدينا وكنا بعاد ب 20 كيلومتر. نبدا نقول لكم دوك الحكايات ديال اللي كيعاودوا لنا باباتنا وداك الشيء، كنت كنمشي حفيان ولا رجليا. كنضحك معاكم. المهم و لقيت انه الوقت المناسب ليا باش انني نحفظ المواد ديال الجهوي ونراجع الجهوي وهكا هو كنفيق مع 5 ديال الصباح. المهم تنفيق، تنصلي الفجر، تنريح، تنبقى نقرا وهي هكاك. صراحة واخا كانت صعيبه، ممكن نعس بعض المرات حتى 3 وتنفيق مع 5، mais في الاخر كتلقى هذاك الشيء اللي باغي وتلقى النتيجة اللي بغيتي. لقاو وقتكم نتوما، ما تديوش على هادشي اللي تنقول لكم انايا. شوفوا الوقت امتى نتوما كتقدروا تحفظوا، عقلكم كيكون قادر يشد فيه. وندوزو لل question الاخرى. دابا السؤال ديال خديجة 1072، بين فيها sciences maths، اللي كيكونوا دايرين هاد الاعداد sciences maths. اختي، كيفاش ننظم وقتي في ال régional بصفتي sciences biof؟ وشنو هما les langages اللي خاصني نركز عليهم؟ Donc انا كنصحكم انكم في ال sixième ماشي يكون الصراحة بزاف ديال الوقت، تكونوا مضغوطين، خصوصا الا كنتو sciences maths، ولكن تنصحكم بانكم ما تضيعوش الوقت. Donc تستغلوه، حاولوا تقراو français و l'anglais، ماشي غير français. صراحة l'anglais غادي يبقى لكم داك شوية الوقت باش تقراوها في العطلة ديال نيت تشدو ال sixième ان شاء الله، ولكن كنصحكم انكم تقراوهم بجوجهم، ما تضيعوش. كيفاش تنظمي وقتك اختي؟ كيف ما قلت في هذا السؤال اللي فات، حاولي تلقاي تنظمي وقتك انت براسك، تعرفي الوقيته امتى كتكون عندك الكانه للحفاظه وامتى كتكون عندك الكانه للفهامه. هكا غادي تقدري تنظمي وقتك. سلمى ايت، اختي انا عندي باك، عطيني شي نصائح باش نجيب شي نقطة مفرقعه. صحاب الباك، غادي نحط لكم post اخر، سلمى هي اللي مسؤولة هذا السؤال، غنحط لكم post اخر ان شاء الله من مورا ما نلوح هاد la vidéo هادي. ما عرفتش امتى غادي نلوحها exactly، so من مورا ما غادي نلوحها غادي نحط لكم post حتى نتوما وسولوني فيه تما. الا ما جبتيش، مثلا الا جبتي 9 في الجهة، واش عندك امل في الباك؟ السؤال ديال it's me وسام. So تقدري ما تجيبش مزيان وتجيبي مزيان في الوطني، تقدري تكوني جايبه مزيان في الجهوي ما تجيبيش مزيان في الوطني. معادله، الحاجة اللي نكتبها لك غادي تجيبيها وصافي. Donc كاين امل. وانا شخصيا انا كنت sciences maths وقراو معايا ناس ما كانش عندهم الجهوي نقطة مزيانه، كانوا جايبين تقريبا 11 12 وشدوا الباك. عتيق الرباني، ما عرفتش، كيفاش نراجع les romans ديال ال sixième في العطلة بلا ما ننسى، و اش من roman اللي صعيبه؟ Donc في هادو حتى roman ما صعيبة صراحه. غتلقاو واحد difficulté صغيرة في Le dernier jour d'un condamné، فيها les chapitres بزاف، ما غاديش تبقاو تعقلوا على les événements اش من chapitre كاين بالضبط، ولكن راه en bref ما بقاوش كيحطوا هاد القضية ديال انك تقول chapitre. Donc كيعطيوك des questions اللي ولاو كيديروا، وهذا الشيء اللي كيعاونك. ايهابي، كيفاش راجعتي لل français؟ ال français انا بغيت نصدمكم، ولكن نقول لكم ان ال français كنت قريت La Boîte à merveilles ثلاثة ديال المرات بترجمه حرفيه، قريت Le dernier jour d'un condamné جوج مرات بترجمه حرفيه، و اونتيغون ما كانتش عندي معاها مشكلة صراحة نهائيا. اونتيغون سهلة بزاف، غادي تعجبكم، la langue ديالها زوينة بزاف. هادشي ما كاينش بان la langue ديال الاخرين خايبه، ولكن هي la littérature française d'expression art، donc داكشي كيكون مخلط وداكشي بحال La Boîte à merveilles. Donc هادوك غنلقاو معاهم شوية شوية ديال الصعوبه، ولكن اونتيغون راه سهلة بزاف، فيها واحد la langue زوينه، غتفهموها دغيا، خصوصا انها عبارة على théâtre وغتبقاو تمثلوها مرة مرة في السبوره وهكا. بيرلو 10، هي ما عرفتش علاش ضرني رجليا. حنا كنعرفوا باللي قبل الجهوي كيكون stress، هذا جاوبت عليه. OK، اكس فيلياس، الا كان ممكن ديري لينا groupe واتساب، بقاي تخدمي معنا مرة مرة ملي تكوني مساليه. D'accord، انا يعني نقدر نعاونكم، نقدر ندير لكم groupe ونشارك معكم الدروس او الملخصات اللي انا شخصيا كنت كنخدم بهم والاساتذه اللي كنت انا شخصيا متبعاهم، ولكن واش غنقرا معكم؟ على حسب وقتي. كيفاش راجعتي لل français؟ جاوبت عليه. عندي مشكل كبير في la production écrite. Donc شنو هو الحل ديال la production écrite؟ Je suis désolée, désolée, رجلي ضراني، ما عرفتش علاش. عندي مشكل كبير في la production écrite. Donc la production écrite ماشي مشكلة صراحه، حيتاش انا ما كنتش عبقرية في الفرنسي، ولكن الحاجة اللي خاصكم ديروها هي انكم خاصكم من الاول ديال العام تقلبوا على les arguments، تقلبوا على بزاف ديال الحوايج المهم، وتحاولوا انكم ديروا واحد المنهجية ديالكم خاصة بكم نتوما. ما تشوفوش المنهجيات الجاهزة نهائيا، ديروا وحده ديالكم نتوما، وهكا غادي تجيكم الخدمة سهلة وزوينه. Donc غادي نشوفوا ال question الاخرى: واش الوقت كان كافي في جميع المواد؟ Donc انا بالنسبة لل régional كنت بديت كنراجع عليه من الاول، كنحفظ الفروض، ماشي على اساس انني حافظه غير الفروض، وانما كنكون كنوجد au même temps الجهوي. هكا كنت كنخدم انايا، وهادشي اللي كنصحكم حتى نتوما ديروا. واش ضروري يكون عندك français واعر باش تجيب نقطة مزيانه في الجهوي؟ لا، خاص يكون عندك شوية ديال ال bagage، وخاصك تكون كتعرف تخدم عقلك بزاف بزاف بزايد. Donc سهله، شي حاجة سهله. كما قلت لكم، غادي نديرو سميتها ديالكم، المنهجية ديالكم، وش عارف كيفاش تخدم argument ديال حاجة في حاجة اخرى. هكا كنت كندير انا، وكنت ديما تنجي في la production écrite 18، وحتى في الجهوي. راه غادي نخلي لكم bilan des notes ديالي هنايا، واقيلا. المهم غادي نخلي لكم، ضروري نخلي لكم شي اثبات هنايا. Donc في الفرنسي كنت 18، العربية 17، ما كنعقلش على الفاصلة exactement، ولكن الفرنسي كنت واقيلا 18 75، العربية 17. هي المادة اللي كنت هابطة فيها، ما عرفتش علاش. المواد الاخرين فيهم 19، الحمد لله. ودابا نمشيو لل question الاخرى. Donc واش الجهوي صعيب؟ الجهوي اختي ما صعيبش. سولتني ابتسام واش الجهوي صعيب. لا اختي، الجهوي ما صعيبش نهائيا، الجهوي ساهل وغادي يعجبك، غتدخلي دوزي وغتخرجي فرحانة ان شاء الله. باش ما كتكونش فيه شي صعوبه، كنتي حافظه راه غادي ديري داكشي اللي ليك وغتخرجي، كنتي موجده منهجيه ديالك، les arguments ديالك وداكشي راه غديري اللي عليك وغتخرجي. شنو نقدروا نوجدوا من دابا واللي يقدر يعاوننا من بعد؟ Les romans. واش كتنصحيني نبدا من دابا المراجعة ولا بداو les romans؟ صافي، حيت الا بديتو شي حاجة اخرى غادي تعياو في الاخر بزاف. وهذه كانت طرات ليا انايا من ال cinquième وانا تنقرا من ال cinquième، ما كانت عندي حتى شي عطله. That's my first holiday. والله كانت كتكون عندنا العطلة كنت كنبقى نقرا فيها، ما عرفتش علاش، ما عرفت صراحة شنو كنت باغا نصنع، ولكن نشتها في راسي. واش ما كيهمش النقطة اللي غتجي في المراقبه، اهم حاجة هي ال régional؟ لا، ال régional والمراقبة عندهم 25%، 25%، donc راهم بحال بحال. ما تهملوش المراقبه، حتى هي غادي تعاونكم بزاف. بالنسبة لاش كنظن سولتي هذا السؤال، هو ان هذيك القضية ديال les écoles كيهزو 75%، 25%. المراقبة كتعاونك باش تنجحي بزاف، واخا تكونوا كتقراو ما ديروش بالكم مثلا بانها اش غندير كاع بديك المراقبه، انا راه غنمشي غنتقب الورقة في الوطني. ممكن تمشيو وفعلا تجيبو مزيان وشحال من حاجه، ولكن ممكن انكم تمشيو وما تجيبوش مزيان. So اللي كنصحكم خدموا في كل شيء وما تهملوا حتى حاجه، راه واخا ربع نقطة تقدر تكون سبب في انها تنجحكم او لا تسقطكم. Donc that's all. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، ونتمنى ان la vidéo ديال اليوم تكون عجبتكم.